سلام طعني هابلنا زي خبركم تخاطلتنا أنا ساعات زبلنا يوم حابريتات حجنا لكم مسينا لنا فلما جن كان غندر استاذهم جنرال ود ورد مس أبي حمد زي قبر الدردرن وسيتون زملكت كوز حابريتات لقيقهم صمدوت شعات بزبل سيامة لومي اتزعبي دنبر تقراين إيرتران تخافيتهم مخفات إيرترا زالان بساعات دقرات سعيبوت كوز حابريتات لقيقهم أول سعيدن أزز سراويت إيرتران ناب تقراي كتماشا شرارو ترايوم زبلون كالوتنا اللونا حجروا ما ناب زرزروم جنرال ود ورده مس أبي حمد زقبرو دردرن وصيتون زملكت كوس حابريتا تلاقيقوم أو كبير سقاي زلو حزب تግራይ كساب حجي ببلጽግና ኦሮሞ ዝተፈሓሰሉ ገመድ ክብጥሶ ስለዘይ ካለ ሕጂ እውን ትግራይ ኣብ ቀራና መንገዲ ከም ዘላ ይፍለጥ ዋና ዓላማ ኣብይ ኣሕመድን ብልጽግና ኦሮሞን ህዝብ ትግራይ ብቁጠባ ክዳኸምን ክካፈልን ብምግባር ብምስሌኒ 4 ኪሎ እናተመርሐ ናብ ብልጽግና ክሰግድ ምግባር ከም ዝኾነ ምሁራት ይገልጾም ብልጽግና ኦሮሞ ዛጊድ እውን ትግራይ ብቁጠባ ከተዳኸምን ክትካፈልን ብምግባር ዕውት ስራሕ እኳ እንተሰርሐም ትዝፈሓሶ ሴራ ከፈጽመለይ ይኽእል እዩ ብምባል ሽሞት ዝሃቦ ጀነራል ወዲ ወረደ ግን ብልጽግና ኢደ ኣይህብን ዝብል ጠንካራ መርገጽ ከም ዝሓዘ ዝረኸብናዮ ምስጢራ ሓበሬታ የረድም ስለዚህ ድማ ጀነራል ወዲ ወረደ ከምን ጌታቸው ረዳ ተላአኸ 4 ኪሎ ብልጽግና ኦሮሞን ካምዃን ምስ ህዝበይ ክቃለስ የዝብል ውሳነ ከም ዝወሰነ ተፈሊጥሎም ዛጊድ ብዘሎ ሓበሬታ መሰረት እውን ጀነራል ወዲ ወረደ ምስ ሕወሓት ተረዳዲኡን ተስማዕሚዑን ይሰርሕ ከም ዘሎ እንዳተገለጸ ይርከብ ስለዚህ ድማ ብልጽግና ኦሮሞ እቲ ኣብ ትግራይ ዘካይዶ ዝነበረ ሴራ ንምፍሻል ጀነራል ወዲ ወረደ ዝተጻወተ ግደ ዓብይ ከም ዝኾነ ተፈሊጦም ምክንያቱ ድማ ብልጽግና ኦሮሞ أبي حمدن تግራይ ከዳኽሙዋን ከኸፋፍሉዋን ዝኽእሉ ኣብ ውሽጢ ትግራይ ብዝርከቡ ተላእኽቶ መንበር ኣብ 4 ኪሎ ኮይኖም ከም ዘይኮነ ምሁራት ገሊጾም ሕወሓትን ብጀነራል ወዲ ወረደ ዝምራሕ ግዝያዊ ምሕዳር ትግራይን ሓቢሮም ምስርሖም ግን እቶም ዘይሃደሙን ኣብ ትግራይ ዘለው ተረፍ መረፍ ተላእኽቲ ብልጽግናን ስርዓት ንምትሓዝ ቀሊል ከም ዝኾነ ተሓቢሮም ስለዚህ ድማ ስርዓት ብልጽግና ኣብ ትግራይ ዝነበሩ መሓውር ቀስ ብቐስ ይበጣጠስ ስለዘሎ ሓድነት ህዝቢ ትግራይ ቀስ بقص كام زملاس توم مهورات وسخهم قليصهم إذا خمزيلو نهالو حجز تاريخ وحابريتا خمز قلصو جنرال ود ورده مس أبي حمد زيقا ورا دردرن وسعيتن زملكات تكوس حابريتا خمز قلصو تحابيرهم أبي حمد معراب تግራይ بسلاماو መንገዲ ከም ዘይምለስ በተደጋጋሚ ከገልጽ ንሕዮም ምክንያቱ ድማ معراب تግራይ ንትግራይ ምምላስ ማለት ንአብይ አሕመድ ናይ ስልጣኑ ሓደጋ ከም ዝኾነ ስለዝኣምኑ ይኽብሉ ሊቃውንቲ ፖለቲካ ይገልጾም በመሰረት ሓሳብ ሊቃውንቲ ፖለቲካ معراب تግራይ እንተ ተኸፊቶም ትግራይ ካብ ዕጽዋን ክባን ስለትወጽእ ቁጠባ ህዝብ ትግራይ ከመሓይሹ ሕወሓት እውን ዝደለየቶ ብረት ናይ ምሽማት ዕድል ክህልዋዮም ስለዚህ ህዝብ ትግራይ ይኹን ሕወሓት بخصارهم حنيقة حيزنبر الشيلهم أي جزون عامس كالعليوم يلو كم زأمن زرخبنا يحابري تيردم سلازي ما أبي حمد معراب تقراي من ملاس مسلونا سلطانو سلازة تحازم بسلام أو من قديك من لسيل كام حسابه تنقل أبي حمد بلسقنا أورمن زي مرد يخبلوه مهورات قاليصام جنرال ود ورده مس أبي حمد بزعام ملاس معراب تقراي كزاته ناب أدي ساواز تقوعزون وسانا أبي حمد كاب قالوا نخسم عليهم أبي أحمد معراب تግራይ بسلاماو መንገዲ ከም ዘይምልስ ኣቀዲሙ ከም ዝፈልጥ ተገሊጾም ስለዚህ ድማ أبي أحمد معراب تግራይ ኣይምልስን ዝብል ውሳኑ ብግልጽ ከም ዝነገሮ ዝረኸብናዮ ምስጢራ ሓበሬታ ይረድም صمدوت شعات بزبل سيامة لومي اتزعاوي دنبر تقراين ايرتران تخافيتهم صمدو بزبل عرق تقارون ايرتراويان اب دنبرات كراخبو صمبلات كدالو كابزر رأيو آوار حاقصير لهم منغو حوحاتن هقدفن يزكار زلو ناتبحالة زين قرالو اتعرقي لوم دما آدماس وسفحيو كل دنبرات تقراي كيف تخقابرو تارايو مالوم بمسارة زيدما آبزالان بساز جمر ازمن قصاص لومي ناب كل دنبرات تقراين ايرتران اندام رحي ركب لوم استسمع زينا خمز حبرو دما منغو ايرتران تقراين حادش حابريتا تغالي حلوم ازا حادش زينا اتزعابي دنبر تقراين ايرتران زخونة مسمر بادما لومي كيف تخمز خونة دات حابر ركب
كم زفلت ماخل قجت إيرتران تقراين كوينو تسانح مريت بادمة لومي آبيل سراوت إيرترا خمزلو كحبر سانحيوم يخون برنا يتخاب تقارون حرشا انفسترات النبرتن زنبرو مريت بادمة كمل سلومن نخرم تاوسر حتى دلوك قبرون جميرو مالوم لو مدمانا عامتات تعاسي زنبر مسمر بادمة كيف تخمز خونن كاب شرارو بقطان آبيرترا زأتو من قدي كيف تخمز خونن تحابيرو لوم نايحو حد قاف مخانو زنقرلو اكتيف استلفعاتي بتسفان ناي هدف زيوقعو وها بقال زخونا اول سعيدن عباد متراخيبهم نات مخفات دوب اجميروم ولوم بتوساخون ابتخاب زنبرو از السراوي تقراين ايرتران ون نات مخفات دوب بعد ما اجميروم خمزلو زرخبنا يحابري تردم كاب ايرتران تقراين زتوساسو كفالات محبر سوون ابت بوتا خمز تراخبو تقالي سلام أبز زينازي اتن كل زجر محابريتا دما كاب إيرترا توكل أول سعيدن أباد مزنبرو از السرايت اتهاجرن ناب كتما شرارو خمزاتو زقل زينا وسيلهم مسامرار حاخة ما شرارون ازست جنبار معراب نسترخبو اتومنا إيرترا لأخوات بزعوا قصال ركب حزب اتخابيم نقداو من قصاصن حالوا حابراو ستان زت يومالوم نحوار زواقر ميليشاتن كالوت نايزت حيلتاتن دما دنبرات تقراين إيرتران كحلو كام زقباره تحابيرو لهم كساب زينا تسرحلو دما اول سعيد زركوم ازسن سراويت إيرتران حابيت عدن اب كتما شرار خمزلو زرخبنا يحابريتا يملاخد مخفات إيرترا زالان بساعات دقرات سعيبو تكوس حابريتا تلاغيغم مشتراو فلفلات كام زحبرو مراحت حوحاتن مراحت إيرترا وقعا بزخونا من قد ركب كام زجمرو بحابار كوينو مانصار منقسي إثيوبيا كوينات كخفتو خام زخولون قاليصام بمسارتهم فلفلات مراحت حوحاتن مراحت سراويت تقراين مس بوليتيكاو مراحت إيرترام مس توكل سراويت إيرتران مس لعلوت حالفت الحنات إيرتران انداترا خوبو زتتات كام زقبرو حابيرام بدما سالمن قدي مسراتي تاديس ستاندارد زخونت صدال لما مسفولت ناي وصاي ميديا اب زكايرو تقطازتم مراحت حوحاتن مراحت شعبيان ناتراخبو زتتاتي قبرو خمزلو فلفلات نحبر يركبو خطبل كامز قلص تفليطوم غازيطنيا صدال لما وسيها خمز قلص تركب ازي حادغنيان اب لعل حزب تግራይ كال هلقيت كسعب زخل كامز خونن اب تقطا ناي تلفزيون فنوه قليص علام حجز خب حابريتا خمز قلصو دما دوب تقراين إيرتران كامز تخفته تقاليصوم كاف فلفلات نازي ترخب حابريتا خمز قلصو اتز تخفته دوب زالان بسا خمز خونه نا تقاليص يركب اتوم فلفلات وسيخوم كامز قلصو دوب زالان بسا إيرترا زي تخفته ناب إيرترا تلاعيخوم نسلطنو مناسي تقراي تبهايلو كامز خونه حابيروم يخون امبر ازي حابريتا غنا مرقات زدليون كونه تبهايلو نحاد وغن مسلام زتلقق حابريتا كخون كم زخل انداتغلص يركب از خمزيلو نحلو اب تግራይ كاب تنبين ناي مسلطن بوتا خمس تدالو زرخبنا يو حابريتا ردم بمسارات تسترخب حابريتا اتا اب تنبين تدالي زلو ناي تعليم بوتا حدش تسلطن تمناسي تግራይ نخسلطنلو تبهايلو استدالو خمس خونه تغليصوم يخون امبر اب حجوان منسي تግራይ سلام زنافقلو امبر ناب تعليم زوردلو خمزة يكونه تقاومهم زقلصو مهورات انقيقوم لومز ترقاقص حابريتا خمز حبرو دما بسراويت إيرتران نوح غزي عمتو زالان بسان موصا حصان تتخيلو صانح كيلان لومي مولو تلاعيل لام بمسار زي دما زنبر مسمر ناب نبور سرحو خمز بلس تحبر خوينوم بفلات كاب عدقرات ناب زالان بساون سرع من قصقاس خمز جمر هندا تحبر يركب زمخفات دوب دمان اب كل دنبرات تግራይን ኤርትራን ከምዝ ሰጋገረን አውሽጥ ወርሕ ሰነ ኩሉ ተኸፊቱ ከምዝ ውዳን ዝረኸብናዮ ሓበሬታ ይረዳም በኻለ ዜና ድማ ልዕሊ 400 ኣመራርሓን ኣባላትን ፍሉይ ሓይሊ ኣምሓራ ከምዝ ተኣሰሩ ተሓቢሮም መረጃ ቲቪ ሒዛቶ ዝወፀት ሓበሬታ ከምዝ መላኽቶ ልዕሊ 400 ኣባላትን ኣመራርሓን ተከዘ ብርጌድ ዝበሃል ፍሉይ ሓይሊ ኣምሓራ ከምዝ ተኣሰሩ ኣቃሊሖም
ከም ጸብጻብ እታ ሚድያ ኣባላትን ኣመራርሓን እቲ ፍሉይ ሓይሊ ኣብ ከባቢ ዓለም በርን ከተማ ደብረ ታቦርን ከም ዝተኣሰሩ ገሊጻላ። ምኽንያት መእሰሪኦም ድማ እቶም ፍሉይ ሓይሊ ብመንግስቲ ኣምሓራ ዝውነኑ ኮይኖም ነገር ግን ምስ ዕጡቓት ፋኖ ኮይኖም ንሰበ ስልጣናት እታ ክልልን ወኪላት ብልጽግና ንምቕታል ዓሊሞም ነይሮም ግን ድማ በፂሕናዮ ብዝበልዎ ሓበሬታ መሰረት እዮም። ኣብ መንጎ እዞም ፍሉይ ሓይሊ ኣምሓራን ብልጽግና እቲ ክልልን ኣብ ዝሓለፈ ናይ ጥቕሚ ብምልዓል ናብ ግጭታትዮም ከም ዝነበሩ ይፍለጥ እዮም። ነሲዕቡ ድማ ኣብ ኩሎም ከባቢታት ኣምሓራ ኣብ መንጎ ፌደራል መንግስትን ናይ መንግስቲ ፍሉይ ሓይሊ ኣምሓራን ውግእ ክካየድ ጸኒሕሎም። ዝኸበርኩም ተኸታተልትና ነዚ ሰዓት ዝበልናዮም ሓበሬታታት ነዚኦም ይመስሉ ነይሮም። ንምክትታልኩም ካብ ልብና መስገን